أطالب من حكومتنا بسرعة القبض على هذا الكائن. هذا الشخص بيدعي أنه بيفعل أعمال خيرية وبيصور بعض الحالات وهو بيدي الواحد 20,000 واحد 15,000، ولكن خلف الكواليس بلاوي. هذا الشخص قبل سنتين انتشرت أخبار بأنه استغل ظروف بنت وتزوجها، وهذه البنت مزوجة وزوجها بخير، استغلها، ادالها سلة غذائية ومدري مدالها وضحك عليها وضغط عليها وتزوجها. انتشرت هذه الأخبار وطلع يبرر. شاهدوا، سأعرض لكم الآن فيديو وهو بيبرر. اتهموني أني تزوجت بامرأة متزوجة، مع العلم أن زواجي شرعي على سنة الله ورسوله، ولها عندي سنة، وهذا عرض وشرف، وهذا ما يثبت. ما هو ضروري أوضح لكم هذا العقد، وهذه ورقة الطلاق من طريقها السابق. طلع بالأوراق وأنا تزوجتها برضاها، وهذا ورقة طلاقها من زوجها الأول، وهذا انتهت القضية. والآن معنا قضية ثانية لنفس الشخص، بنت طلعت تفعل فيديو وتشتكي من هذا الشخص. اسمعوا ايش قالت. السلام عليكم. طبعا أنا هي ضحية غالب القاضي اللي تزوجني بالخداع وبالظلم. طبعا أنا بنت عمري 18 سنة، يتيمة الأب. كان معي أخ واحد الله يرحمه جاء أجل الموت. فجاء غالب القاضي صلح لنا قبر أخي بعد وفاة أخي. ما كنا نعرف غالب القاضي إلا من عبر الجيران، كلموا وجاء صلح قبر أخي وهذا، ودرينا وقتها انه يعني فاعل خير، لانه ما كناش نعرفه من قبل. درينا انه فاعل خير بعد ما صلح قبر اخي، راح بعد حاله، واحنا حين احنا مكارف لحالنا، احنا كنا معتمدات على اخي في ايجار وفي كل شيء. تراكم علينا ايجار البيت بعد اخي. فجلس فترة واتصل بنا غالب القاضي بيسأل كيف احوالنا من بعد وفاة اخي وكيف. قلنا له والله ان الحال يرثالها، وانه الحمد لله تراكمت علينا ايجار البيت. قال بدل ما انت جالسة هناك وصاحب البيت هيخرج كان ومدري وش، ايش رايك نجلكن في الحديدة، لانه مكان عملي في الحديدة ما شافهم شفلتكن، ابصر لكن بيتنا على نظري يقع رخيص، وانا اسجلكن فيه منظمات خيرية، وكمان في السلات الغذائية حقي. فرحنا قلنا حلق لقيت عن قال انا غير بيت رخيص. قالوا هيبصر لي وظيفة، حين هو في الحديدة يعني مكان عمل وهكذا، هيبصر لي وظيفة واشتغل هناك في الحديدة. قلنا تمام. جلس هكذا يومين وتصلنا. قال قد لقيت لكن بيت بحدود 20,000 مع الماء والكهرباء. فرحنا قوي. قال وانتي بشوف لك وظيفة تشتغلي، وكمان بسجلكن في المنظمات الخيرية وفي السلات الغذائية حقي، وما شافكم شفلتكن قد انتي بنتي وهذيك اختي. قلنا سابر جزاه الله خير. قلنا طيب. قال خلاص احنا بعد تحركوا. قلنا ان شاء الله خلينا بس نبيع حقنا المجلس بحق النقل، نقول للحديدة. قال ما عليكن، الإيجار أنا قديت لك المقدم حق 3 أشهر، وحق النقل علي لا تهمناش، أنا قبي نفعل خير مع الناس كلهم ما بحنا بشبكن. قلنا جزاه الله خير. بكرنا اليوم الثاني بزينا عفشنا وتوكلنا على الله. قلنا يعني عن وصلنا بيتنا قد البيت جاهز. قال جاهز، وديت له مقدم حق 3 أشهر مع الباقي لا تدخلن بيتكن، والباقي علي أنا عاد أسجلكن في منظمات خيرية وفي السلات الغذائية حقي، وش بسلش وظيفة واشتغلتي وعشتي، وأنا ما شافكن شفلتكن. قلنا يلا جزاه الله خير. وفرحنا من البهذل في صنعاء، يعني ما لقينا لنا لا رضي صاحب البيت يصبر علينا بالإيجار ولا شيء، نتراكم علينا الإيجار. توكلنا الحديدة، واحنا قد احنا يعني واثقين برجل الخير غالب القاضي، انه يعني رجل خير ودين وباي يفعل معنا المستحيل مثل ما يفعل مع الفقراء المحتاجين الثانيين. لو ما وصلنا الحديدة وصلنا الليل. وصلنا قلنا يلا بنتوكل للبيت. قال ما عليكن هذا الساعة ما يصلحش نسير البيت هذا الوقت، لأن عاد الكهرباء بيصلحوها. قلنا كيف؟ قال معي أنا غرفة وحمام منعزل صانكم الله وعز قدركم، معي أنا غرفة وحمام منعزلة، خذوا عفشكم لا بينها. وجلست من الصباح والصباح نقول لكم لا بيتكم، أمد لو ما ننظفه ونجهزه. قلنا ترى نقدر نسوي مقام أبي ويلا وفاعل خير.
فزينا عفشنا ودخلنا الغرفة الحمام المنعزل الذي عنده أصانكم الله. والصباح قلنا يلا بنتحرك البيت. قال اعذروني جت لي حالة سرطانية طارئة في حجة، يعني واحد في السرطان وحالة طارئة فيصير يشوفه. قال ضروري يصير الآن فسوي مقابلة معه. قلنا وكيف نجان البيت؟ قال برجع في نفس اليوم يعني المغرب وأنا هنا، أنا دا أصوره هذا وأجي. قلنا طيب. رجع قال شوفي أنا مصور حقي بصراحة ما خليته يجي، حين أنتن في البيت هنا ما يصبرش يعني، حين أنتن مكالف خليته يرحله، لكن أنتن بتفعلن خير وتصورني قد أنتن تكسب لكن أجر. قلنا يلا إنسان قد فعل معنا خير وفعل معنا هذا المعروف واستأجر لنا البيت هذا بنرد لها الجميع. يا على قد زي أبي مش مشكلة. رحت أنا وأمي لا حجة على أساس نصور الحالة، وحين نرجع بنرجع للبيت حقنا. لو ما وصلنا لحجة شفناها عبر من حجة ما وقفش. قلنا لو وصلنا حجة عني عتسي. قال الحالة نقلوها لها صنعاء ومدري ويش. قلنا يلا بالخير. قال خلاص لو انت معي قد انت في الطريق خلنا نواصل. كم ما قد هذا كملنا ونرجع في نفس اليوم لا تقلقنش. قلنا سافر خيرة الله قد احنا في الطريق. وصلنا صنعاء العشية الساعة على ما أظن 9. لو ما قد احنا في صنعاء قلب هذا الخبر هذا كله انقلب. قال الحين قد انتن في صنعاء قد انتن في بلادكن. عذر اني انا ما بقدرش اتكفل فيكن وانا ما اعرفكن ولا اصرفكن ولا شيء. ايش يقولوا الناس علي؟ قلت يا ابن الناس يعني ايش اديتنا لهنا على اساس ايش؟ كان اديتكن لهنا انا بصراحة عاد انا فكرت في الموضوع انه كيف اتكفل فيكن وانا ما اعرفكنش. ايش يقولوا علي الناس؟ عاد انا غير فكرت ذا الحين. قلنا له كيف تدينا لهنا وتفعل بنا هكذا قال والله اعذرني ما بش معي حل الا انه يا نزلتن في بلادكن أو حل ثاني ما أنتي تتزوجين اللي هي أنا اللي أنا بمقام بنته. يا نزلتن قد أنتن في بلادكن يا نزلت لكن هنية أو إن أنتي تتزوجين. قلنا غيرت الله كيف بطايقنا وعفشنا وكل شيء عنده في الحديدة. إحنا في صنعاء قد الدنيا ليل لا معنا لا ملجأ ولا مسكن ولا صديق ولا قريب. قلنا كيف نفعل يعني كيف تدينا لهنا وتكذب علينا وكيف تخلينا نجي للحديدة أساسا تكذب علينا. رجع قال والله أنا ما أقدر أنا عاد أنا غير فكرت ذا الحين بالموضوع إنه كيف أتكفل فيك. قلنا ما عاد تكفل شيء أنت عاد دخلنا البيت عاد تحسبي وظيفة وش أكون أشتغل أنا على نفسي. قال والله أعذرني ما بقدرش والله ما معكن إلا حل واحد إنه يا تتزوجين يا نزلتين بنت في بلادك. ومسكنا باليد الذي توجعنا مكالف آخر الليل في الشارع في شوارع صنعاء على حالنا شعي ولا الناس علينا. قلنا خيرة الله قدر الله ما شاء فعل. بتزوجوا ولا البهذل انت بهذل انا وامي عجوز الكبير في السن في الشوارع ومكلف وحيدة في الشارع. قلت يلا وافقت ان انا اتزوجه. قال لي كان بشرط ما بش معي لا شرط ولا مهر ولا معي حتى حق محبس ولا دبله ما معي الا حق الامين الشرعي. قلنا وكيف؟ قال خلاص. قلنا قدر الله ما شاء فعل. توكلنا على الله وافقت واني تزوجته بلاش. صرنا بنفس الوقت خلى المصور حقه صدام الدوح لأنه أنا على ما قلت لكم إني يتيمة الأب وما بش معي أخوة الله يرحمه في مات وما بش معي عمو. وخلى صدام المصور حقه صدام الدوح اللي بيصوره اتصل له وخلاه يجي أوكله بنفس اليوم بنفس الوقت. عقدنا خلاه إنه يجي على سبيل إني أوكله بعقد الزواج حقي لأنه ما بش معي أنا أخ أوكله. وكلت صدام وودانا لعند الأمين الشرعي ورحنا في نفس الوقت. وكلت صدام وعقد لنا صدام من فيه. والشهود يحيى القاضي ابن عمه ويحيى كمان الثاني هو القاضي ابن عمه عيال عمه الاثنين الشهود الذي شهدوا. ويلا كملنا وعقدنا ورجعنا الحديدة بنفس اليوم. روحنا الحديدة بنفس اليوم على أساس إنه رجعنا البيت الذي اتفقنا عليه اللي 20. لو ما رحنا في الحديدة قلنا خلاص بان نقول الآن ما عاد بان ننتظرش. قال ما عاد 6 شهور أصحاب البيت هذا الذي ب20,000 ما عاد 6 شهور ويهم. لكن ما دام قد انتي مرتين عاد استأجر لك انتي الشقة الذي جنبي.
طبعا أنا مدخل الشقة هذه اللي عايز استأجرها وحكى الشقة مدخلهن واحد. قلنا تمام. بعد ما استأجرها وسكننا بعد زواجنا بكم يوم استأجرها، وما عاد سديت أنا وياه من كثر الأهان والضرب، حنكت وجلست أتابع وإنه ما بش فايدة بعده، ما بش أمل. يعني شرد بنا في الحديدة. آخر حاجة أنا تعبت، قدمت شكوى لقسم 7 يوليو. والله كانوا يفعلوا جهدهم، لكن المشكلة إنه قلت كان يهرب، ما كان شي يواجه، كان يهرب. لا مرة جو يدوروا على ما لقوا لا باصة، هو مخباه في الشقة وكان يجاوبهم سطام مفتوح، كان يقول ما بحدوا. بزوا الباص حقه حجزوه يمكن أسبوع وهو محجوز عندهم في قسم 7 يوليو. ورجعوا خرجوه مقابلنا. أنا أتنازل يعني عن القضية مقابل طلاقي، وأنا تنازلت على القضية هذه على حسب طلاقي وخليته يطلق وطلقني ومقابلني أخرج باصة. ورغم إن أنا واحمل بابنه حامل بابنه شرد بنا، وذي الحين مشردت أنا وأمي في صنعاء عفشنا في الحديدة. طبعا صاحب البيت الذي في الحديدة هو صاحبه، واتفق هو وياه أنهم يخرجونا من البيت، وصاحب البيت قال ما بالله نخرج من البيت اللي في الحديدة. آخر حاجة قلنا خلاص بعنا المجلس حقنا من صاحب البيت اللي في الحديدة ب150,000 على أساس نجي صنعاء ندور بيت. جينا صنعاء وإنهم يشتوا 3 أشهر مقدم، وأقل بيت ب40,000، ويشتوا ضمانة تجاري، وإحنا ما بش معانا ضمانة تجارية. كذلنا هنا بانوا في شهر في صنعاء وجالسات في فندق بندور بيت، ما لقينا. شو كذلنا ذا الحين في صنعاء بانوا في شهر لا لقينا بيت ولا شيء. وصاحب البيت الذي بالحديدة حجز عفشنا وغلق علينا الشقة. ذا احنا الشقة مغلقة والعفش حقنا محجوز، لو ما ندي إيجار وحق الماء والكهرباء. وأنا وأمي ذا الحين مشردت في صنعاء بين فندق عايشات ومشردات، رغم إنه قد بيعنا نص عفشنا، بيعنا دبة الغاز، الطاقة الشمسية، المجلس، وآخر حاجة بعنا في صنعاء تلفوني. دحين لي استخدم تلفون أخي، بعت تلفوني على سبب علاج أمي وإيجار الفندق. دحين إحنا مشردات أنا وأمي وكل بسبب غالب القاضي، وما عاد خلينا مكتب عقارة في صنعاء ما قد دورنا عندهم، كلهم يشتوا ضمانة تجارية ومقدم. وإحنا من لنا نقل العفش أقل شي لا صنعاء ب80,000، والإيجار يشتوا مقدم حق 3 أشهر. إحنا من لنا ما قد خلينا مكتب. هبط ابني، هبط الجنين عليا من كثر السير والجاي، ومعي أمي مريضة من مستشفى لا مستشفى. وهذا قصتي مع غالب القاضي الذي شرد بنا وبهذل بنا، والمكلف مكلف الجميع. سمعتوا البنت؟ الآن اسمعوا الفيديو حق هذا وهو بيبرر بعد الفيديو حق البنت. اسمعوا ايش قال. أنا تزوجت على سنة الله ورسوله، وعندي ما يثبت بإذن الله رب العالمين. الإثباتات معي، عقد شرعي على سنة الله ورسوله من المحكمة معمد، وورقة طلاق معمد. أنا عندي محكمة، هذه وثيقات تثبت الانتهاء بذمة استغلالات. يا حكومتنا اشرعوا في إلقاء القبض على هذا الأخطبوط قبل ما ينكح لنا 3 أسر. اشرعوا. هذا الشخص بيستغل الأسر الفقيرة، بيستغل اليتامى الذي لا معها أب ولا أخوة، الذي ما بش معها قوت يومها، بيصير يدي لهم سلة غذائية ويشتي ينكح البنت بسلة غذائية، بينكحن بالهاش. سمعتوا ايش قالت البنت؟ حتى مدالها خاتم لا مهر ولا، بيستغل حاجتهم. هو بيغتصبهن ولكن بطريقة حديثة، ويطلع لكم بالأوراق أنا تزوجتها على سنة الله ورسوله، وهذا الإثبات وهذا العقد وهذا الطلاق وهذا في حكومتنا. هذا الشخص يمتسك، هذا الشخص يتحاكم محاكمة إنسانية. أما بالقانون ما بش على شيء، بالقانون يقول أنا تزوجتها برضاها وطلقتها أنا حر. محاكمة إنسانية. هذا بيستغل البنات، بيستغل الحالات، بيستغل الوضع الذي احنا فيه. فأسألك يعني عن الرجل هذا، إذا تقدر تجيب لي معلوماته أو تحذر أحد منه أو نقدر نوصل له. الرجل استغلنا في مبالغ مالية وأخذها ولا عاد خلص المسجد، وهذه تسجيلات يمكن تثبت عليه، بس أنا المقطع الفيديو انحذف عندي،
تقدر تسمعها؟ في معانا ناس بيصلوا فيه، وفي ناس تحتاج طاقات شمسية، وفي مسجد يحتاج فراش، كله على ما تشتهي. عندما ترسل مبلغ قل لي هذا من أبو فلان، عندما أسلم لأي مسجد أقول من عن طريق أبو فلان الذي تبرع به، خلاص بتعرف وارسل لك على الخاص. وهذا نشيل بها طاقة شمسية للمسجد، ونشيل بها فراشات، ونصلح في أثاث مسجد. في مساجد يشتوا بويا، وفي مساجد يشتوا بلاط، كله على ما تشتهي أنت اختار. قل لي هذه حملني المسؤولية، وقل من أبو فلان وأنا أشيل ما أطرح عليك إلا سامحني على الإزعاج يا أخي الغالي، بس لأنه معنا مساجد بيتواصلوا معنا على سبنا فريش وكذا وبيكتبوا الأجر، فأنا كنت على كلام. وهذا لما استلم المبلغ الحوالة طبعا 3500 في تقريبا 20 رمضان، وهذه رسالته، وهذا آخر مقطع أرسله لي. وأحطها يا أستاذي في المكان العشاش، بالعشاش إن شاء الله. المسجد بذكر اسمك إن شاء الله بإذن الله عندما نوزعها. ما زال عن تشتري ترميم مسجد، لبوية، فراشات، ميكروفونات، يعني حق أجهزة، تشتري لبناء مساجد. وآخر شيء بعدين كنا نرسل له ويقول لي انتظر لا تستعجل علي، قريبا إن شاء الله اشتغل لكم لا يوم 27 لا أصير أصور وارجع أنزل، لا تستعجلوا علي. الناس كلهم أنا اشتري أرتبهم، مش شغلات بحاجة. يقول له يوم 27، يعني ما ندري وش الفرق، هو الأجر نفسه، لكن هو كان يستغل لنا أنه يوم 27 بيخلص. وأرسلت له أنا آخر شيء هذا. سويت لنا في قل لا إله إلا الله يا أخي، حق ناس تراني حطيته في ذمتي وذمتك، قل لا إله إلا الله. وأرسلت له رسالته زي ما تشوف ما عاد رد، فلا حول ولا قوة إلا بالله، وأسأل الله أن ينتقم منه شد الانتقام. والله ما كذبت عليه في كلمة واحدة. هذا وراه بلاوي، فإحنا نطالب من الحكومة بسرعة القبض على هذا الشخص ومحاسبته، ويفتشوا تلفونه ويشوفوا كم قد ضحك على بنات وكم قد استغل بنات. اسرعوا قبل ما يتزايد العدد. هذا الشخص خطير، هذا الشخص حتى لو ما بش عليه أي تهمة وطلع بريء احبسوه. صورته ما تطمنش، شوفوا ما ارتحت ليش هذا الشخص، أنا ما ارتحت ليش. شوفوا كيف، شوفوا. فأنا أطالب من الحكومة بسرعة القبض عليه ومحاسبته ومحاكمته، ونبشوا تلفونه وشوفوا أيش وره من بلاوي، غير البنات، غير السرق، غير. أنا متأكد أن هذا وره خلية